يبقى المسألة كلها فيها نوع من التدليس وتشويه التاريخ، وعشان يتقال في النهاية هم اللي علمونا الزراعة، هم اللي علمونا التوحيد، هم اللي بنوا الأهرام. اللغة هي لغتهم، وكل اللغات اللي في العالم متسلسلة من هذه اللغة. يقولوا احنا بقى، احنا الحضارة، احنا. فدي نوع من التمهيد للقوى الصهيونية العالمية، بتمهد للسيادة والريادة لإسرائيل في السنوات القادمة. لما نناقشه بقى نلاقيه كله سفسطة وكله كلام فارغ. لابد أن تكون عالماً بالتاريخ جيداً، وتملك الحجة والثقة كي تستطيع مواجهة الذكاء الاصطناعي وتنطيقه بالحق. وها هو يعترف بعدما لف ودار وتفلسف. وعندما تكون عالماً بتاريخك العربي والإسلامي تستطيع إنطاقه بالحق. وإن قحطان وعدنان جميعهم ليسوا من اليمن، إنما من مكة والحجاز في الأصل. ثم استوطن قحطان جنوب الجزيرة بأكملها، وصولاً إلى ما يسمى حالياً بجمهورية اليمن. وإن الأساس مكة والحجاز بنص كتاب الله، ولا شك في هذا إلا من فقراء العلم الغارقون في هوامش التاريخ ووهم التاريخ، يكذبون الكذبه ويصدقونها.